السلام عليكم، انا سميتي زهرات، نسكن مدينة القصر الكبير، وعندي 3 الوليدات ومطلقه، وانا عندي هاد الارض هادي وعندي هاد السقوف هادو على المحسنين اللي عاونوني الله يجازيهم بخير. تنطالب منكم الله يرحم لكم الوالدين، اللي كان شي محسن يعاونني انا ووليداتي، راه ما عنديش حتى فن، بس انا واحد السيده هي اللي دايره فيا اجر الله في سبيل الله، مدخلاني من الزنقه تنبات في الكراج ديالها، عاونتوني الله يجازيكم بخير. انا ما عنديش حتى فن صب لولادي حوايجهم، ما عندي ما نوكلهم، ما عندي ما نشربهم، ساعدوا معايا الله يجازيكم بخير، الله يخلي لكم وليداتكم والصحيحه ديالكم، الله يفتح عليكم ببال الخير. خدامه على راسي، اللي ما خرجش ترزقت الله، اللي ما خرجش سعيد ما لقاش حتى اللي يعطيني طرفه الخبز لوليداتي، كاز الماء ما لقاش اللي يعطي لي لوليداتي، ما كان ما لقي لا رحمه لا شفقه، اللي ما خرجش الزنقه وبعت وجهي في الزنقه، راه ما لقاش من نوكلهم، ما لقى ما نشربهم، ولادي ضايعين يعني بلا قرايه، انا يعني ضايعه بلا خدمه، كل الدراري عندي صغار، انا مكرفصه. تنطلب منكم تساعدوني الله يجازيكم بخير، الله يرحمكم الوالدين. عندي ثلاثة الوليدات، ثلاثة بهم باقي صغار، عندي بنيته والدري باقي صغير والدري الاخر باقي صغير، عندي كلشي باقي صغير، ما كانش اللي يخدم علينا، ما كانش اللي يوقف معنا، ما كانش اللي يعاوننا، وانتم كما تشوفوا هي باقا ما مضى ليا ما والو، ما نقدرش نبات فيها، نقدر نبات فيها يدخل واحد يدير لي شي مشكل، ما نقدرش نبات فيها هكاك. انا عا واحد السيده مسكينه الله يجازيها بخير، الله يرحم لها الوالدين، عطياني الكراج انا ساكنه فيه بدمح الله سبحانه وتعالى، بغيت فنخبع ولادي وتا انا نعس مطمئنه، وباغا فنستر ولادي تا انا، الله يجازيكم بخير، الله يرحمكم الوالدين، الله يرحمكم الوالدين والله يجازيكم بخير، الله يفتح عليكم بباب الخير المرضي، اللي درتو فيا هاد الخير راه درت شريتو الجنه ديالكم، الله يرحمكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. تنطالب شي محسن ولا شي محسنه يغطيو لها هاد الدويره هادي، الله يجازيكم بخير، الله يرحمكم الوالدين. هنا في الارض عندي 40 والفوق عندي 50. لا صافي، اللي ما كرهتكمش انا تساعدوني وتوقفوا معايا، الله يرحمكم الوالدين، فاسرع وقت انا راني بتنبتع في الزنقه، راه المراه هي اللي دايره فيا الخير، مدخلاني الكراج ديالكم، ما لقيتش هذيك المراه نتكرفص انا وولادي بالبرد والشتا، الله يجازيكم بخير.